السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي صديقاتي، مرحبا بكم معنا. اليوم بغيت نهضر على واحد النصيحة للشباب اللي مقبل على الجامعات، السيد الناس اللي داو الباك دابا، كاين اللي اختار، كاين اللي مازال ما اختارش، كاين اللي اختار التوجه ديالو. أنا النصيحة ديالي بالنسبة للتلاميذ وبالنسبة للتلميذات، ديتي الباك ديالك، حاجة اللي غنهضر عليها أنا هي أنك ما تمشيش la fac. La fac زوينة، ولكن صراحة غير مجرد تضييع الوقت. كتكمل كتقرا واحد العامين تما ولا 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين، من كتشد الإجازة ولا من كتشد الماستر كتولي كتعاني في باش كتقلب على خدمة. كاين اللي كيمشي للتعليم، كاين اللي كيمشي للبوليس، كاين اللي كيمشي كاينين فرص، ماشي ما كاينينش، ولكن بالنسبة قليلة. أنا كنصح التلاميذ باش يمشيو يكملوا قرايتهم في les écoles d'ingénieurs، l'ISTA. l'ISTA هي عندها واحد الآفاق كبير صراحة، l'ISTA عندها واحد القيمة كبيرة. كاين بزاف الدراري اللي كنعرفهم تخرجوا، قراو وداو technicien spécialisé، كملوا la licence ديالهم، كملوا ماستر. كتلقى دابا manager production، manager qualité، دوز l'ISTA مثلا، قرا واحد العامين في l'ISTA ومع l'expérience زاد licence، زاد الماستر، مشى كمل قرايتو، les formations كيوصلوا. مثلا كتلقى واحد عنده la fac، عنده مثلا licence، ال maîtrise، كتلقاه opérateur، مازال opérateur، كتلقاه خدام opérateur في câblage. كتلقاه انايا ماشي تنقول حكا la fac ما ماشي، لا حتى هي طريق، ولكن الطريق النسبة ديال النجاح ديالها ضئيلة بزاف مقارنة مع les écoles d'ingénieurs ولا l'ISTA، l'EST، ال BTS، هادو خاصة التكنيك هذا الوقت هذا هو اللي خدام. انا كنصح الشباب باش يحاول، اللي دابا مثلا اللي عنده ال quatrième année باغي يدوز ال cinquième année، sixième année، يقرا التكنيك مزيان. التكنيك راه عنده واحد الافاق كبيرة. كاين الناس اللي تيقراو داكشي ديال ال sciences وداكشي حتى هما كاين افاق. غير من كنت ديال الباك ديالي نحاول نمشي les écoles d'ingénieurs ولا نمشيو les écoles ديال التكنولوجي من الاحسن، لان la fac راه غير مضيعة للوقت باش غادي.